من سنة وانت كتعطيه هاد الاموال هادي؟ من 2018. من 2018. المرة الاولى وصلتيها له 18000 اورو. اول مرة شحال عطيتيه؟ اول مرة صيفط له 7000 اورو. 7000 اورو. كيفاش درتي تقتي فيها الثقة العمياء؟ حيت كنشوفو كيتكرفس مع الناس، كنشوفو كيتعذب، كنشوفو كيمشي للجبال، كنشوفو كيعيد للناس، كنشوفو bien sûr غنعاونو. 7000 اورو شنو غندير بها؟ انا قطعت بها voyage، مشيت بها مثلا لتايلاند ولا مشيت بها للبرازيل، اللهم نعطيها لخوتي ونجلس داري. انا حتى ال passeport ديالي هو جبتو كنصور بزاف، يعني فضلت نعاون الناس اللي ما عندهمش، ويوسف مظلوم اقسم وهاد لكم. الناس اختي اللي عطاهم هاد المظاهرة اللي كانت واش داروا لك شي وثيقة بانك تثبتوا بانهم تستلموا هاد المبالغ المالية؟ Oui، خداو الفلوس ديالهم. يعني انت تواصلتي مع الناس اللي جيت خزنا منه، هو ما شافنيش وسولت الفلوس اللي عطيته طبقهم، ما كاينش. يعني بلا اخبار مشيتي تواصلتي مع الناس. Oui. عاش الحق، عاش الحق. الله اكبر. انا اصلي. تحياتي، تحياتي للاخت، تحية لها كبيرة ودموع. دابا واش دايرة شي محامي؟ دايرة شي محامي دابا اللي غيدخلك عند قاضي التحقيق ولا جيتي غير راسك؟ لا، عيطت. درتي طلب، درتي عيطتي الاستاذ ديالك، دابا راه جاي الاستاذ ديالك على وصول. على وصول. وغيقدم طلب لقاضي التحقيق. bien sûr، انا عندي وثائق اللي كتدل. انا جيت بغيت ندير شكاية انا ويوسف، هاد لوطات هادي قاضي التحقيق. الا ما كنتش انا ويوسف السروالي هنا هاد النهار، وريها وريها، d'accord، ها هي. يعني جيتي تكملي الخير ديالك. الناس. نعم، شهادة الحق، شهادة. خفتي تظلميه وجيتي تشهدي وما خفتيش توحلي هنا في المغرب وكورونا منتشرة؟ لا، واخا نموت كاع ماشي مشكل، الحق ماشي هنايا. ريسكيتي في المطارات وجاية وما خفتيش. بقيت 4 ديال السوايع وهذا، ودرت تحاليل في ايطاليا وفي فرنسا وما خليت ما درت باش نجي باش نهضر على يوسف. درتي التحاليل عاد جيتي. دابا اختي الغرض ديالك لداخل تجري. شكرا، الله يبين. تجري المحكمه، شكرا. جمعيات خاصة ديالك انت؟ خويا ما قدرتش نهضر بالنسبة لان الزوج ديالي خدام في المخزن وعندي وليداتي كبار كيقراو برا، كنت كنحشم، ولكن كنت كنقول غيخرج غيخرج غيخرج. ملي ما خرجش انا بينت وجهي، اقسم لكم بالله الا جاية. يلاه معايا الطوموبيل، عندي الوراق ديال باش دخلت. دابا ما خلونيش البوليس ندخل. ملي وريتهم وراق ديال الشركة وريتهم الوراق ديالي، لما انا داخله ندلي بواحد الشهادة على واحد الانسان مظلوم، اقسم لك بالله. انا كنت غنجي شحال هادي ولكن سدو ما بين مكناس وفاس وهذا سدو. واش عندك اختي شي ظروف اللي جعلتك تبقى يعني تمارسي هاد الجمعيات تدخلي؟ يعني واش شكون اللي جعلك انت؟ واش غير انك غنية او لا عندك شي اسباب؟ ما عندهاش الجمعية. معنويه. غنية؟ non، غني هو الله. انا كنمشي عند الناس للدواور، كنربع رجلي وكنجلس معاهم، كنمشي جنازات ما كيكونش عندهم كندير لهم جنازات في سبيل الله، كنسرق الدريوريين ما خصنيش نقول هادشي. كنتي في الخفاء ياك مدام؟ دابا اضطريتي توضحي وجهك، اضطريتي تخرجي الاعلام. اضطريت نبين وجهي واضطريت ندير شكاية واحدة اخرى غيرة على يوسف على يوسف، لان يوسف خويا، كاع اللي كيدير الخير يوسف خويا، يوسف خويا. اختي عافاك، واش ما عندكش انتماء سياسي؟ ما فهمتكش اخويا. يعني واش كتنتمي لشي حزب؟ لا لا. عمرك أنا عندي دخلتي شركة. انتخابات؟ لا لا لا. كنشوفوا بالنسبة للزوج ديالي خدام في المخزن، ما يمكنش. علاش كنشوفوا في عينيك؟ دابا هاد الناس هادو كيفاش كيجيوك هاد الناس هادو اللي كيقولوا بان عنده النصب ولا عنده هذا ولا؟ لا لا لا، ما كاينش لا نصب لا والو. انت لا. دابا محسنة ديال يوسف السروالي؟ لا لا، وبهذه البطاقة عمرك الله ينصر شفتي؟ سيدنا، عطيها لي المؤسسة ديال محمد السادس، لان الزوج ديالي خدام حتى هو في المخزن. ما نكذبش وما يمكنليش ندير جمعيه. انا كنت كنصيفط له الفلوس من الديار الفرنسيه. علاش كنشوفوا في عينيك الدموع؟ الدموع اختي بقى فيا بزاف وما كنبغيش الظلم. انا كنت بغيت نهضر النهار الاول ولكن الظروف كانوا الطيارات محبوسين وما عنديش كيفاش ندير. دابا جيتي من فرنسا اختي؟ جيت من فرنسا، نزلت، ها هو عندي البي ديال الطيارة. أكادير. نزلت في اكادير ومن اكادير قبضت الطريق. شنو الكلمة اللي وخلي بنتي عندها 3 jours ناعسه في الطوموبيل ب les couches ديالها، اقسم لكم بالله العلي العظيم. بلاصة فرنسا؟ اش من بلاصة فرنسا؟ شاموني شاموني شاموني. وباريس كنهبط لها بزاف، كندوز فيها ال week-end هذا، كناخذ طيارة وكنهبط بزاف لباريس. كلمة اختي اخيرة بهذا الشيء. الكلمة الاخيره، كنقول يوسف الزروالي راه مظلوم ثم مظلوم ثم مظلوم. هاد 18 مليون اختي اللي عطيتيه. كنصيفط له كل عندك الروسيات عليها؟ Bien sûr، عندي الورق ديال وفاكاش، كلشي جبتو معايا. 18 مليون عطيتيها له؟ 18,000 اورو؟ 18,000 اورو اللي عطيته. شنو داروا بها؟ شنو النوع الاحسان اللي داروا بها؟ واحد الدار كنريبها في كازا، كان كيريب بيديه بالفاس. انا اللي عطيته براكه اللي كيريبها، وشفتو على ديك هو مظلوم. انا ندخل في بلاصتو، يعطوني غير بنتي ندخلها معايا، بغينا ندخل 18 في بلاصتو للسجن. هذاك السيد مظلوم. حسيتي بها انه عطيتي شحال المدة ديالها؟ نهار اللي تشد كيفاش كان الاحساس ديالك؟ الاحساس ديالي اختي مسكين. انا اخر مرة تلاقيت معاه في المحكمه. خليونا صاحبي الصحافة نخدموا، خليونا اخوان الصحافة. هاد هذه هي اللي معايا، تلاقيت معاه في المحكمه. كنت باغا نسني معاه شكاية وشهود، وجايين الشهود باش يشهدوا معايا. اختي. دابا هو اللي خلاك تجي؟ هو اللي خلاني. اختي، سؤال مهم، هاد 18 مليون اللي عطيتيه فوقاش عطيتيه له؟ شحال ديال المدة تقريبا؟ خويا بقيت من 2018 وانا كنصيفط لهم، ملي تعرفت عليه في فرنسا. لا اختي، تيكملوا اليوتيوب لان كنعتذروا، ولكن ما خليتيناش تتكملوا تكملوا معاها ما غاديش. اجي جا استاذ الصحافة هي الاولى. استاذ صابر لان خص الصحافة تبت. دابا حنا قلنا لها هضري مع الصحافة وهضرنا مع استاذه، هضري مع الصحافة هما الاولى، الله يجازيك بالخير. الصحافه، الله يجازيكم بالخير. بالنسبة لليوتيوبرز واحد شويه، الله يجازيكم بالخير، لان هذه موضوع. يلا اجي مسافة الامل، الله يجازيكم بالخير، مسافة الامل. اجي مادام عندنا، اجي مادام عندنا، اجي الصحافة هي الاولى. الا ممكن اختي، الاستاذ ديالي كيتسنى. واحد دقيقه، هضري مع الصحافة وسيري، لان دابا هي اليوتيوبرز هنايا. حنا لا علاش كاين تحس بزاف، كاين المرض وكاين غيسحب الميكروفون بلا ما يبقى يبرزنا حتى واحد، باش نكونوا خوت من الاخر. اليوتيوبرز، الله يعطيكم السلامه. دابا نقول لكم واحد خلينا القضية. مسافة الامان. انتم الصحافة ياك، انتم سالوا كل واحد ياخذ وقيته السؤال، صافي. واخا، الا ممكن تقبطي هذا نوريك شي وثائق. نعم، ورينا اختي. بلاتي نمشي بس. شتي اختي. حتى واحد، شوف، حتى واحد ما يهدر، خلي الصحافة يهضروا، وكل واحد صحفي يهدر، كل قناة ديال الصحافة، سؤال له جواب. راك على المباشر. هتورينا الوثائق، هتورينا الوثائق. ها انت قالت لك ثاني شوية. متتبعي قناة عبير، كما كتشوفوا حاليا غتدلي لنا بالوثائق اللي مشات عند الشهود اللي عطاوهم هاد الفلوس، وفعلا قالوا بان فعلا توصلوا بهاد المبالغ. مازال الفاهم. والاستاذه جات من فرنسا حتى المغرب وما خافتش انها توحل هنا في المغرب، جات مؤازره مع يوسف الزروالي باش تشهد شهادة الحق. عندي جنسية ايطالية. كلشي. نعم. اللي كنهضر ديالي، ها ال permis ديالي ايطاليا. نعم، كتدلي بالوثائق الرسمية ديالها الاوروبيه. ساكنه، انا جاية مغربيه، ما تنسكنش في المغرب. Patente italiana, sì، patente. خلي التليفون هنا وخلي. ديال خويا، واش هذا باش يبان؟ السلام عليكم. بين الله يجازيك بخير، ذاك البراوه راه تقديت الامانة 1500 درهم صيفط لي، وماشي انا صيفط العدد الناس هما حاضرين. حنا تنهضروا بدلائل. حنا يوسف الزروالي ما عطانا مليون ما عطانا جوج باش نجيو لهنا. عاش الملك. على جينا وحتجينا اللي بغينا، على جينا وحتجينا، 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 على جينا وحتجينا. بغينا، علاش جينا وحتى جينا، لا صافي اللي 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 بغينا.